السلام عليكم. اليوم غنشوفوا منهجيه تحليل نص فلسفي. اكيد انك ملي كتسمع تحليل نص فلسفي كتسائل شنو هما المراحل اللي خاصني نتبعها باش نحلل واحد النص فلسفي. مزيان، اذا في هذا الفيديو هذا غنشوفوا غير المراحل اللي خاصها توفر باش نحلل نص فلسفي ويكون التحليل ديالي صحيح. في الفيديو الجاي ان شاء الله غنعطيكم واحد المنهجيه اللي هي جاهزه ومكتوبه لتحليل نص فلسفي، اي نص فلسفي. مزيان. اكيد ان كل كتابه انشائيه الا وكيتوفروا فيها ثلاثه العناصر: مقدمه، عرض، خاتمه. ولكن حتى في الفلسفه كنستعملوا هذه العناصر ولكن باسماء اخرى. المقدمه في الفلسفه ما كنبقاوش نستعملوا الكلمه ديال المقدمه، وانما كنقولوا مطلب الفهم. العرض مطلب التحليل والمناقشه، والخاتمه كنقولوا لها مطلب التركيب. مزيان. اوكي. مطلب الفهم او المقدمه. مطلب الفهم خاصني ندير باش يكون التحليل ديالي صحيح. في المقدمه خاصني ندير التقديم والتاطير الاشكالي، يعني خاصني نذكر المجزوءه، ضروري انك تذكر المجزوءه، ثم تذكر المفهوم، ابراز المفهوم، ثم تحديد المحور. مزيان، تحديد المحور. ذيك المجزوءه تذكر المجزوءه، واش مجزوءه الوضع البشري ولا مجزوءه السياسه، المجزوءه اللي كينتمي ليها داك النص. مزيان. ابراز المفهوم، مثلا افترضوا ان المجزوءه هي مجزوءه الوضع البشري، تقول لي لا المفهوم، واش مفهوم الشخص ولا مفهوم الغير ولا مفهوم التاريخ اللي كينتمي ليها واللي كيعالجوا داك النص. مزيان. ثم تحديد المحور، نفترضوا ان عندنا مفهوم الشخص، واش المحور ديال الشخص هو الهويه ولا محور القيمه ولا محور الشخص بوصفه قيمه. يعني هاد ثلاثه تذكرهم ضروري. ثم رابع حاجه تذكر الصياغه الاشكاليه الحاضره في النص على شكل تساؤلات يجيب عنها او يمكن اعتبار الكتابه اللاحقه بمثابه اجابه عنها. ورابع حاجه خاصك تذكر مجموعه من التساؤل او تصيغ مجموعه من التساؤلات الاشكاليه اللي كيجاوب عليها النص بطبيعه الحال، ولا اللي غنجاوبوا عليها حنا نعتبروها يعني تساؤلات نجيب عنها في ما يلي، يعني في التحليل والمناقشه. مزيان. قلنا في المقدمه او في مطلب الفهم خاصنا نديروا اربعه الحوايج بالنسبه لتحليل نص فلسفي: نذكروا المجزوءه، ثم المفهوم، ثم المحور، ثم اسئله جزئيه. مزيان. اسئله جزئيه بطبيعه الحال كيجاوب عليها النص. تري بيان. مثلا عندنا النص كيعالج مثلا اشكاليه الشخص والهويه، خاصني نطرح اسئله. مثلا ما هو الشخص، ما هي الهويه، ما اساس هويه الشخص، هل كذا وكذا ام كذا وكذا. هذه هي الاسئله الجزئيه. تري بيان. دابا سالينا من مطلب الفهم غنمشيو لمطلب التحليل. مطلب التحليل كيقولوا لك سيدي ذكر لنا الاطروحه. عفوا اللي كيسولوا على المفارقه، واش المفارقه خاصها تكون في تحليل نص فلسفي؟ لا، في تحليل النص فلسفي ماشي ضروري انك دير المفارقه. ممكن انك ديرها وي، ولكن ماشي ضروري، يعني مجبر انك ديرها. درتيها مزيان، ما درتيهاش لا تحاسب عليها، اصلا ما عليهاش نقطه، ما عليهاش نقطه. المفارقه مهمه فين؟ في السؤال. في تحليل سؤال فلسفي المفارقه ضروري انك ديرها، ولكن في التحليل نص فلسفي ماشي ضروري انك ديرها. نمشيو قلنا مطلب التحليل. اولا خصنا نديروا الاطروحه. هذيك الاطروحه اللي كيعالجها صاحب النص نشرحها مزيان، نجبد هذيك الاطروحه نشرحها مزيان، نقدم امثله من الواقع باش ندافع على هذيك الاطروحه. ممكن انني نقدم موقف مؤيد او موقف فلسفي كيدافع على هذيك الاطروحه. وثاني حاجه خصني نجبد المفاهيم، الوقوف عند المفاهيم، نشرح المفاهيم مزيان، ثم ندير العلاقه بينها، نشوف واش العلاقه بين هذه المفاهيم علاقه انسجام، تقابل، تكامل، تضاد الى غير ذلك. ثم ثالث حاجه نجبد الاساليب الحجاجيه ووظائفها، نجبد الاسلوب الحجاجي. مثلا لقيت اسلوب التعريف نقول علاش وظفوا صاحب النص. نقول مثلا استعمل في البدايه استعمل صاحب النص اسلوب التعريف لكذا وكذا وكذا ليبين كذا وكذا. المهم نجبد اسلوب التعريف وندير له الوظيفه ديالو. ثم اخر حاجه استنتاج جزئي. من اللي نسالي الاساليب ندير واحد الاستنتاج جزئي في سطرين او اقل، ثم قد ينتهي بسؤال ينفتح على المناقشه. ملي نسالي هذا الاستنتاج ممكن اننا ندير واحد السؤال كيتسمى بسؤال جسر. سؤال الجسر كينقلني من التحليل للمناقشه. مثلا القنطره، علاش كنديروا القنطره او الجسر؟ باش ننتقلوا من واحد المنطقه لمنطقه اخرى. نفترضوا مثلا هذه المنطقه بين هذه المنطقه والمنطقه الاخرى بيناتهم واحد الواد، حنا كنجيو كنديروا القنطره الجسر باش ننتقلوا من هذه المنطقه لمنطقه اخرى. حتى هنايا ممكن اننا نطرحوا واحد السؤال مورا الاستنتاج اللي غينقلنا من التحليل
هذا السؤال كيتم سؤال الجسر اللي كينقلنا من التحليل للمناقشه. ملي كيشوف الاستاذ داك السؤال كيعرف بلي انك ساليتي من التحليل غتنتقل للمناقشه. تري بيان، لذلك يسمى بالسؤال الجسر. مازال غنشوفوا هذا السؤال الجسر الى غير ذلك في الكتابه في المنهجيه اللي غنعطيكم، اللي هي منهجيه جاهزه. قلنا في مطلب التحليل اولا خاصني ندير الاطروحه، نجبد الاطروحه، نعرفها مزيان، ندافع عليها مزيان، ونعطي امثله الى غير ذلك باش ندعمها. ثاني حاجه نوقف عند المفاهيم، نجبد المفاهيم، واحد 3 ولا 4 المفاهيم، ندير العلاقه بيناتهم. ثم ثالث حاجه ندير الاساليب الحجاجيه ونبين الوظيفه ديالهم. ورابع حاجه ممكن انني ندير واحد الاستنتاج جزئي في سطرين او اقل، ثم ندير موراه واحد السؤال اللي غادي ينقلني للمناقشه. تري بيان. نمشيو دابا سالينا من التحليل، فوالا نمشيو للمناقشه. المناقشه فيها جوج الحوايج، مناقشه داخليه ومناقشه خارجيه. مناقشه داخليه فيها القيمه والحدود، مناقشه داخليه فيها جوج الحوايج، القيمه والحدود. القيمه هي الاهميه يعني المغزى من داكشي اللي بغى اللي عطانا صاحب النص، هذيك الاطروحه اللي عطانا صاحب النص، علاش يعني شنو المغزى منها، شنو الدور ديالها، شنو القيمه ديالها، الاهميه ديالها، هي هذيك القيمه. ثم الحدود. الحدود هو عكس القيمه. الحدود هو ما الا كانت القيمه هي مواطن القوه، لكن الحدود هو مواطن الضعف. يعني شي حاجه ناقصه، شي حاجه انت كتشوفها ناقصه في النص، شي حاجه كتشوفها زاد فيها صاحب النص، هنا كما نقولوا غتنتقد صاحب النص، غتنتقد الاطروحه ديالو مزيان. مناقشه داخليه قلنا فيها القيمه اللي هي عباره عن مواطن القوه، شي حاجه مزيانه بغى يبينها صاحب النص. ثم الحدود شي حاجه مثلا ما عجبكش انت، يعني هنا الانتقاد، غدير الانتقاد للاطروحه، يعني مواطن الضعف. تري بيان. مناقشه داخليه قلنا فيها القيمه والحدود. مناقشه خارجيه فيها جوج الحوايج ايضا، ذكر مواقف فلسفيه تؤيد اطروحه النص، ثم استدعاء مواقف واطروحات اخرى تعارضها. مناقشه خارجيه فيها جوج الحوايج كما قلنا. اول حاجه غتجبد او غتذكر مواقف فلسفيه تؤيد، كتدافع وكتأيد ديك الاطروحه اللي عندك. ثم غتجيب حاجه اخرى، غتجيب مواقف اخرى اللي كتعارض ماذا الاطروحه اللي كاينه عندك. يعني مناقشه خارجيه قلنا فيها مواقف تؤيد الاطروحه ومواقف تعارض الاطروحه. تري بيان. هادشي اللي كاين في المناقشه. نمشيو للمطلب، مطلب التركيب. غدير فيه 3 الحوايج، خلاصه لتحليل لنتائج التحليل والمناقشه، داكشي اللي شفتي في التحليل والمناقشه كامل تحاول انك دير لي واحد الخلاصه في 3 الاسطر او 4. ثم غتبين الاهميه ديال الاشكال والرهانه ديالو. الاشكال اللي داكشي اللي كيدور عليه داك النص، الاشكال ديك الاطروحه، اشكال، اهميه الاشكال ورهانته. بطبيعه الحال داك النص يثير اشكالا، انت غتذكر الاهميه ديالو والرهانات ديالو. ثم اخيرا ابداء الراي الشخصي. ابداء الراي الشخصي هنا انت غتولي فيلسوف. مثلا افترضوا ان النص كيتكلم عن الشخص والهويه. الهويه تتحدد بواسطه التفكير مثلا. انت غيطرح عليك سؤال، واش انت متفق مع هذا؟ كيقول لنا مع هذا النص، هذا كيقول لنا بان هويه الشخص تتحدد بواسطه التفكير، ولا عندك شي راي اخر كتبع شي واحد اخر، شي راي اخر؟ هنا انت اللي غتولي فيلسوف، غتقول لنا شكون كيحدد هويه الشخص، واش التفكير ولا شي حاجه اخرى؟ المهم هنا غتعطي الراي ديالك في الهويه. مثلا افترضوا ان النص كيعالج هويه الشخص، هذا فقط كمثال. تري بيان. فوالا احنا سالينا من تحليل، احنا سالينا من كتابه او يعني كتاب تحليل نص فلسفي. كيفاش، شنو هما المراحل اللي خاصني نتبع باش نحلل نص فلسفي؟ قلنا في مطلب الفهم او المقدمه خاصني نذكر المجزوءه، المفهوم، المحور، ثم اسئله جزئيه. مطلب التحليل خاصني نذكر الاطروحه، نشرحها مزيان، نقدم امثله، ندافع عليها. ثم المفاهيم، نشرح المفاهيم، نجبد المفاهيم، نشرحهم مزيان، نبين العلاقه بيناتهم. ثم ثالث حاجه الاساليب الحجاجيه، نجبدهم وندير الوظيفه ديالهم. ثم ممكن انني نطرح استنتاج جزئي ونطرح موراه واحد السؤال اللي كينقلني للمناقشه. المناقشه فيها مناقشه داخليه ومناقشه خارجيه. مناقشه داخليه خاصني ندير القيمه والحدود ديال الاطروحه. ثم مناقشه خارجيه نجبد مواقف او نستعرض مواقف تؤيد اطروحه النص ومواقف اخرى تعارضها. ثم مطلب التركيب خاصني ندير خلاصه داكشي اللي شفت كامل، داكشي اللي شفتو في التحليل والمناقشه. ثم نبين اهميه الاشكال ورهانته. ثم نبدا الراي الشخصي ديالي، وهاني ساليت
التحليل ديالي. نمشيو احتساب النقاط. مطلب الفهم سيدي عليه 4 النقاط، مطلب التحليل 5 النقاط، مطلب المناقشه 5 النقاط، مطلب التركيب 3 النقاط. انت عندك 17 نقطه. بقات لك 3 النقاط كتمشي للجوانب الشكليه. الجوانب الشكليه مهمه جدا. 3 النقاط فين كتمشي؟ الجوانب الشكليه. اول نقطه كتمشي لسلامة اللغة. إلا كانت عندك اللغة ديالك ما فيهاش أخطاء، أخطاء إملائية إلى غير ذلك، عليها نقطة. ثم وضوح الخط. إلا كان الخط ديالك مزيان، كتبتي واحد الكتابة اللي هي مزيانة، الخط واضح ومقروء، عندك نقطة واحدة. ثم النقطة الأخيرة كتمشي لتماسك الأفكار. الفكرة مورا فكرة، يعني تماسك الأفكار. أنت خاصك تخيط الأفكار، ماشي فكرة لهيها وهنا فكرة. يعني خاصك، هنا كنهضروا على الاسلوب التعبير. خاص تكون عندك واحد الاسلوب جميل في التعبير في الكتابه، باش يكون عندك نوعا من تماسك في الافكار. خاصك تخيط كما نقولوا، تخيط الافكار. النقطه عليها نقطه. والجوانب الشكليه 3 النقاط كما قلت لكم. والتنظيم مهم جدا، التنظيم مهم جدا خصوصا في الامتحان. فوالا، انت كتبتي المقدمه، كتب لي هذيك المجزوءه في مطلب الفهم، كتب لي هذيك المجزوءه بلون مغاير. هبط لتحت، المفهوم كتبه بلون مغاير، المحور كتبه بلون مغاير، الاسئله اللي غطرح كتبهم بلون مغاير، باش يكون عندك واحد الورقه اللي مزيانه، واحد التنظيم اللي مزيان. التحليل كتب ديك الكلمه ديال الاطروحه كتبها بلون مغاير، المفاهيم كتبه بلون مغاير، العلاقه بين المفاهيم كتبها هذيك الكلمه ديال العلاقه كتبها بلون مغاير. ثم الاساليب اللي غتستخرج، الاساليب الحجاجيه كتبه بلون مغاير. ثم كما نقولوا المناقشه، القيمه ديك الكلمه ديال القيمه، ديك الكلمه ديال الحدود كتبها بلون مغاير. اسماء الفلاسفه كتبها بلون مغاير، باش الاستاذ ملي يشوف الورقه ديالك يشوف الالوان وداك الشيء مرتب. وملي تكتب المقدمه المطلب الفهم خلي 2 مربعات، التحليل خلي 2 مربعات، المناقشه خلي 2 مربعات، عاد كتب في المطلب التركيب خلي 2 مربعات، عاد كتب، باش يكون التحليل الورقه ديالك تكون واضحه ومزيانه وفيها الالوان الى غير ذلك. ملي يشوف الاستاذ او المصحح يشوف الورقه ديالك، فوالا النظره الاولى غتكون مزيانه وغيتعامل معك. عكس الى شاف النقطه، الى شاف عفوا الورقه ديالك كامله مكتوبه بستيلو زرق وكامله مكتوبه بستيلو مثلا بستيلو كحل ولا بالاسود، ستيلو اسود، وشي مخشي في شي فكره مخشيه فكره، ما فوالا ما غاديش يتعامل معك، واخا يكون التحليل ديالك صحيح. وهذا الشيء كما نقولوا فوالا هذا الشيء اللي كاين. اعطيتكم في هذا الفيديو هذا فقط غير المراحل اللي خاصها توفر في التحليل نصف فلسفي. في الفيديو الجاي ان شاء الله غنشوف واحد المنهجيه اللي هي جاهزه ومكتوبه غتساعدكم ان شاء الله في التعبير الى غير ذلك، باش ديروا تحليل لواحد النصف فلسفي.